صرت عاملة 100 تحية لحمص، حلي عني انت كمان. تحية لحمص. كيف حالك؟ الحمد لله. مش عارف بس يعلقوا على شغلة خلص، يعني انه حلوة، شو حلوة. تحية من لبنان أنا. تحية للخليل، تحية لفلسطين، تحية لرام الله، تحية مين من طرق أنا ما بعرف كثير مناطق، تحية لحيفا، تحية لمدري شو، خلص حلو عني، تحية لكل شي، باي. شكرا والله أنت الحلوة حبيبة قلبي. ما عجبتنيش. أنا ما بحب يعني رد على ال comments مش مناح. okay لك هيدي، لك هيدي بنت، معقول ريمي مش بنت؟ لا لا، إبراهيم رجع زبط الصور، حكى قمر. ما أنا مثلك كنت بدي بلش فيه بعدين لقيت ال comment. والله مش بنت، بالله عليكي والله بنت. أنا بقى أنا يعني إنه بعرف إنه بنت، يعني إنه شفت ال account تبعها. ايه أنا من لبنان. يا الله لك شو هال comment. شكرا إبراهيم. شكرا خالد، thank you. ليش مصدومة؟ أنا فلسطيني الأبس. شكرا. ساهر بطيخ مبسمر، روح انقلع من خلقتي أحسن ما هلأ بلش فيك. okay إن شاء الله عمره ما حدا يلبس هيك لبس، أنا بلبس هيك لبس. okay علي يا الله ما أسنخك. جيبوا لي حدا ألعب معه. شكرا والله انتو اللي حلوين منورين. الله عليك، مساء النور. هاي ما فستان، هاي كنزة. شوفوا السوار. شكرا أحمد. هذا مش ناوي يطوي ولا شو؟ حبيت، حبيت كتير. بدي اياه يطوي هال هاي ماتت من الشحن. بحكي ليش ما عم تسحب. هلا ارحبوا. يا ربي. اللي بيشوفك بيجهلك، ليش قصدك وليه؟